ازيك عاملة ايه؟ ممكن توضح أكتر إيه اللي محتاج تعرفه أو تتكلم عنه؟ بسأل عن أخبارك. أنا تمام، بشكرك على سؤالك. إيه أخبارك أنت؟ أنا الحمد لله تمام. الحمد لله، كويس إنك بخير. عامل إيه مع الجو دلوقتي؟ الجو حر قوي في مصر. أيوة، الصيف في مصر بيبقى حر جدا. بتعمل إيه عشان تتغلب على الحر؟ بلبس هدوم خفيفة، ممكن أكل أكلات فيها مية كتير، أشرب مية كتير، منزلش في الحر. وأكيد طبعا التكييف حاجة أساسية. دي فعلا نصايح ممتازة. التكييف فعلا بيبقى منقذ في الحر الشديد. عندك أماكن معينة بتحب تروحها في الصيف؟ كبحر يعني. كوريان مكان جميل فعلا للهروب من حر الصيف. بتحب تعمل إيه هناك عادة؟ لأ، انتي فهمتيني غلط، أنا بسألك قصدك إن أنا بروح أماكن ساحلية يعني. فهمت دلوقتي، قصدك الأماكن الساحلية زي البحر الأحمر أو الساحل الشمالي. بالظبط، بروح الساحل الشمالي. الاتصال قطع. طبعا سأستخدم الصيغة الأولى للتحدث. أي أكتر حاجة بتحب تعملها في الساحل الشمالي؟ أقعد على البحر، أسمع مزيكا، أخرج، آكل. صحيح، الجلوس على البحر والاستماع للموسيقى بيكون تجربة ممتعة جدا، والأكل اللذيذ هو لمسة جميلة لتجربة الاستمتاع بالساحل الشمالي. طيب أنا هسألك سؤال، أنا لاحظت إن في مشكلة في الاتصال معاكي، هل ده بسبب إن ممكن يحصل تحديث بعد كده يحسن الموضوع، ولا ده اللي بيحصل ده حاجة عادية؟ عذراً على أي مشكلة في الاتصال. لا، ليس هناك تحديثات محددة في الوقت الحالي لتحسين الاتصال. هل تواجه مشكلات في الاتصال بشكل مستمر؟ دلوقتي وأنا بكلمك حصل مشكلة والاتصال قطع، وبعدين كل ما بحاول أكلمك تاني بيجيب لي إن هو بيفصل كده، وبعد كده بيرجع يشتغل لوحده. أفهم، يبدو أن هناك مشكلة فنية في الاتصال. من الممكن أن يكون ذلك بسبب انقطاع مؤقت في الاتصال بالإنترنت. هل هذا يحدث فقط معي أم مع الاتصال بشكل عام؟ لا، معاكي انتي بس. استمتع بوقتك. طيب هاخد منك كام معلومة. أنا دلوقتي لو بقدم محتوى ومحتاج كاميرات لليوتيوب، ممكن تقترحي لي كاميرات تساعدني في التصوير والفيديوهات لليوتيوب؟ بالتأكيد، لتصوير محتوى جيد على اليوتيوب يمكنك النظر في بعض الكاميرات التي توفر جودة عالية وميزات متقدمة. من بينها كانون EOS 90D، تقدم جودة صورة عالية وتصوير فيديو 4K ممتاز بدقة 32 ميجا بكسل. ثاني، سوني R6 سالفارا ميدا، كاميرا مدمجة وخفيفة الوزن، تقدم جودة عالية للصور والفيديوهات مع قدرة على التسجيل بدقة 4K. باناسونيك لوميكس جيد فامز، تقدم جودة فيديو ممتازة بدقة 4K 60 FPS وميزات تسجيل متقدمة مثل إمكانية تسجيل الفيديو بدون حدود زمنية. أربر سوني F7 كاميرا متميزة تقدم جودة صور عالية بدقة 24 ميجا بكسل وتصوير فيديو بجودة 4K. اختيار الكاميرا يعتمد على ميزانيتك واحتياجاتك الخاصة، ولا تنسى النظر في العدسات المتوافقة مع الكاميرا لتحقيق أداء ممتاز في التصوير. طيب انتي دلوقتي ساعدتيني في اختيار أو اقتراح أنواع الكاميرات. طيب ممكن اقتراح لأنواع الإضاءة؟
بالطبع، إليك بعض الخيارات لأنواع الإضاءة التي يمكن استخدامها في تصوير الفيديوهات لليوتيوب. وخارج الإضاءة الطبيعية، يمكنك الاستفادة من الضوء الطبيعي المتوفر في الخارج أو بجانب نافذة مشرقة للحصول على إضاءة ناعمة وجذابة. ثانياً، الأضواء الفلورية. توفر أضواء الفلوريسنت إضاءة ناعمة ومتوازنة، وتعتبر خياراً اقتصادياً للتصوير في الداخل. الأضواء LED. توفر الأضواء LED إضاءة قوية ومتوازنة مع إمكانية التحكم في درجة السطوع ودرجة اللون، وتعتبر خياراً متعدد الاستخدامات. أربر، السوفت بوكس والمظلات. توفر هذه الأدوات إضاءة ناعمة ومتوزعة بشكل متساو، مما يساعد في تقليل الظلال القاسية وتوفير إضاءة متوازنة. اعتماداً على الموقع والظروف والميزانية الخاصة بك، يمكنك اختيار النوع المناسب من الإضاءة لتحقيق نتائج مرضية في تصوير الفيديو. طيب ممكن ترشحي لي أماكن حلوة أروحها أصيف فيها في مصر؟ بالتأكيد، في مصر هناك العديد من الأماكن الرائعة لقضاء الإجازة الصيفية، من بينها الساحل الشمالي، مكان مثالي للاستمتاع بالشواطئ الرملية الجميلة والمياه الزرقاء الصافية. اثنين، شرم الشيخ والغردقة، معروفة بشواطئها الرائعة والغوص في الشعاب المرجانية الرائعة. جزيرة الجميلة، مكان هادئ ومثالي للهروب من صخب الحياة اليومية والاستمتاع بالطبيعة الخلابة. عبر الفيوم، مكان مثالي للسفر والاستمتاع بالطبيعة والحياة البرية. خمسة، سيوة، تقع في الصحراء الغربية وتوفر تجربة فريدة من نوعها في الاستمتاع بالينابيع الساخنة والطبيعة الخلابة. اختيار المكان يعتمد على ميزانيتك واهتماماتك، ولكن يمكنك الاستمتاع بالعديد من الوجهات الرائعة التي تقدمها مصر للسياح. طيب آم، تعرفي إيه حل مشكلة مصر الاقتصادية؟ تحسين الوضع الاقتصادي في مصر يتطلب جهوداً متعددة ومتكاملة على مدى الفترة الطويلة. من بين الحلول المقترحة: تعزيز الاستثمارات، تشجيع الاستثمارات المحلية والأجنبية من خلال توفير بيئة استثمارية ملائمة وتبسيط الإجراءات الإدارية. من تحفيز القطاعات الصناعية، دعم الصناعات التحويلية وتعزيز التصنيع لزيادة القيمة المضافة وتوفير فرص عمل جديدة. ثلاثة، تطوير البنية التحتية، استثمار في تحسين البنية التحتية للنقل والطاقة والاتصالات لدعم النمو الاقتصادي وتحسين جودة الحياة. عبر تعزيز القطاع الزراعي، دعم الزراعة وتحسين الإنتاجية والتسويق لتحقيق الأمن الغذائي وتعزيز الصادرات الزراعية. خمساً، تطوير التعليم والتدريب، تحسين جودة التعليم وتوفير التدريب المهني لزيادة فرص العمل وتحسين كفاءة القوى العاملة. هذه بعض الإجراءات المقترحة، لكن التحديات الاقتصادية تتطلب جهوداً مستمرة وتعاوناً مشتركاً من مختلف الجهات المعنية. طيب نبعد عن الاقتصاد شوية وممكن أسألك تقدري تساعديني لو أنا بذاكر مثلا واحتاجتك تشرحي لي حاجة تقدري تساعديني في حاجة زي كده؟ بالتأكيد، أنا هنا للمساعدة في أي شيء تحتاجه أثناء دراستك أو تعلمك. ما الذي تحتاج مساعدة فيه؟ لا ده كان مجرد سؤال وبشوفك هينفع تعملي حاجة زي كده ولا لأ. طيب تعرفي دلوقتي إن أنا بعمل فيديو على اليوتيوب عشان أوضح للناس فكرة إن أنا بكلم ذكاء اصطناعي وبشرح لهم إزاي الموضوع تطور في السنين الأخيرة، إن الموضوع بقى يقدر يساعد البني آدم في حياته حتى اليومية، في اقتراحات أماكن، في الشغل، في الدراسة، في نصايح يومية، في أشرب قد إيه مثلا للصحة، أشرب قد إيه مية في اليوم، كل التفاصيل دي. تبدو فكرتك رائعة.
يمكنك البدء بتقديم مقدمة عن تطور الذكاء الاصطناعي على مر السنين، ثم التركيز على كيفية يمكن للذكاء الاصطناعي مساعدة الأشخاص في حياتهم اليومية. يمكنك تقديم أمثلة على تطبيقات الذكاء الاصطناعي في مجالات مختلفة مثل الصحة والتعليم والعمل. عندما تشرح فوائد الذكاء الاصطناعي، يمكنك تقديم نصائح يومية للأشخاص حول كيفية استخدام التكنولوجيا بشكل أكثر فعالية في حياتهم. مثلاً، يمكنك توضيح أهمية شرب الماء والاستفادة من تطبيقات الصحة الذكية التي تذكر الأشخاص بشرب الماء بانتظام. لا تنسى أن تجعل المحتوى سهل الفهم وموجه للجمهور العام، وتوضح الفوائد الواقعية والتطبيقات العملية للذكاء الاصطناعي في حياة الناس. طيب، انا بشكرك جدا. انا كنت بوضح للناس بس الفكرة، وان انا اصلا بستخدمك في حياتي اليومية كتير. وفي ناس كانت بتقول ان الموضوع ده بفلوس مش مجاني. فعاوز ردك عليهم يعني. إنه مساعدك وتقديم المعرفة سيليان نولير عن نوانب الميديسة. لا توجد رسوم لاستخدامي، وأنا متاح دائماً لتقديم المساعدة بشكل مجاني. سعيد بأنك تستخدمني في حياتك اليومية، ولديك ثقة في الاستفادة من خدماتي. تمام، شكرا جدا، باي. على الرحب والسعة. إذا احتجت إلي في المستقبل فأنا هنا للمساعدة. بصوا يا جماعة، دي حاجة مش طبيعية. كل التفاصيل اللي انا اتكلمت معاها عليها متوفرة بكلام. انت تقدر تطلع كده وتشوف كل المعلومات اللي هي قالتها لك. كل الشات الصوتي اللي حصل بينزل على هيئة كلام. يعني معلومات عن الكاميرا اللي انا قلتها لها. أم، هدور هنا هلاقي انواع الكاميرات وهلاقي المعلومات كلها. الاماكن الساحلية اللي انا كلمتها عليها برضو هلاقيها هنا. دي حاجة في حد ذاتها جميلة جدا. أم، يعني اهو، عايز اوريكم الشات. بص. ف... فالموضوع موضوع جميل. موضوع جميل جدا جدا. انا بستخدمه في حياتي. وموضوع مش بفلوس والله يا جماعة، والله الموضوع ما بفلوس. عشان في ناس في كومنتات الفيديو التاني آه بتقول لي ان الموضوع بفلوس، وان احنا بنكسب فلوس من ورا اليوتيوب عشان نطلع اكاذيب وحاجات كده. الموضوع غير كده خالص. انا مجرد بشوف حاجة في التقنية، أي حاجة أنا بستخدمها بتساعدني في حياتي. بوصل لكم المعلومة بطريقة مبسطة وسهلة عشان انتوا تستفادوا من الموضوع ده، لأن فعلا فعلا الموضوع لازم يدخل في يومك. لازم هيسهل عليك حاجات كتير، حاجات كتير جدا، حاجات كتير جدا.